ولدته في حرم الإله وأمنه، فدرت قريش بأن ذلتها غدو، والله يشهد لم تلج من بابه والبيت حيث فناؤه والمسجد. بيضاء طاهرة الثياب نقية أسمى من العذراء أقول وأمجد، جاءت به إلا النبوة أحمدا طابت وطاب وليدها والمولد في ليلة غابت نحوس نجومها، وعلى اليهود هوت من البؤسى يد فيها تجلى الصبح في ثوب الدجى وبدت مع القمر المنير الأسعد، ما لف في خرق القوابل مثله أبدا ولا كأبيه نال موحد، بل ليس نفس في الوجود كنفسه إلا ابن آمنة النبي محمد.